السلام عليكم. لما نكون مفلوز وكحة وصداع ووسخ معك، في حاجة منيحة بقدر أنصحك فيها. هذا الشاي هذا موجود بألمانيا. هذا شاي أخضر مخلوط بالليمون، ليمون ونعنع مع شاي أخضر. تسخن لك كوباية مية مثل ما انتم شايفين. نيجي نفتحها هاي مثل ما انتم شايفين، مع معلقة عسل يا كبير. معلقة عسل، مية بتغلي، شاي الليمون هذا الأخضر للقحة فعال. مثل ما انتم شايفين معلقة عسل. هذا عسل طبيعي برضو. هذا عسل طبيعي، هذا موجود بألمانيا في المحلات، سعر رخيص ونظيف. في ناس عندها حساسية من العسل على فكرة. العسل بيعمل حساسية أحيانا. في ناس ما بتقدر تتحمل العسل. وهنا بقول لك في ناس بيكون عندهم حساسية من العسل، بصير عنده زي جيوب أنفية وبصير عنده زي حكة من العسل، لأنه العسل فيه سكريات تختلف عن السكريات الموجودة في السكر العادي تبع الاستخدام المنزلي. هنا في ناس، في عندنا ناس ما بتقدر يعني المعدة عندهم ما بتقدر تفكك السكر تبع العسل. فالمعدة حنيتها لما ياكل، في ناس بعض الناس بتاكل العسل بتلاقي معدته بتصير تقلب قلب، بصير معاه حكة وزي صداع وزي أحيانا تعمل معاه إسهال. في الغالب هذه بتكون حساسية العسل. حساسية العسل هذا زي مرض معترف فيه عالميا كمان. هي مش مرض، هي أعراض جانبية للعسل. زي الناس اللي عندها كيف مثلا عنده لاكتوزة من الحليب، في ناس نفس الشيء عندها، هذا بيكون من العسل. إذا كان عندك حساسية العسل هذه، فما بعرف، ما بنصحك تعمل هذا الشيء لما تكون عندك انفلونزا وقحة. يلا سيو في فيديو تاني إن شاء الله. أتمنى لكم فرصة سعيدة ودائما تضلكم بصحة وهنا.